بويا عباس، الجو حار والطلي راح يموت. عندك صديق قصاب؟ ابوي، هذا صاحبي معين هنا. ايش قد ياخذ هذا؟ 1000 دينار. 1000 دينار واقف يمي. 1000 دينار. بويا دروح صيحه، راح يموت، الدنيا حاره وباكر ضحيه. يلا بويا استعجل. معين، اريدك تبيض وجهي، مو تفشلني قدام ابوي. طب راح احط له خطه، هو طلع راح اذبحه. معين القصاب، هذا الطلي. الطلي. انت جاي تسوي؟ زين، عطلي. دزوك عالطلي؟ لك هذا الطلي، لك بويا عباس، انت متاكد هذا قصاب؟ بويا، بهالرقبه. يمه، عم هذا تعبني الطلي مالتكم صدق. شو الله يشرب؟ يساعدك. ميراندا. اعطينا الف عم، اعطينا الف، خلينا نروح، اعطينا الف. بفلوسك، لا خفت الله عليك، هذا الالف. ها ابويا، شلون اذبح؟ اكيد اللحم راح يطلع طيب. بويا راح يطلع طيب، جيب لنا جدير خلينا نصفط اللحم. شو جاي تسمع اللي انا سمعه؟ اي ابويا. ولك بويا، امشي اركض للقصاب مالتك، امشي. معين، ابوي يريدك في الباب. شو يريد؟ عنده طلي ثاني؟ امشي. ها عمي. لك الطلي بصوت الطلي. عمي، تدري اني صلخته قبل لا اذبحه؟